فرح انت حامل. انا مش عارف اعمل ايه يا ماجدة. طول السنين دي ما تقوليليش ان انا عندي بنت. دي فرح البنت اللي انا حقنتها بالغلط. يعني انت عايزين ادمر حياه البنت عشان انا يبقى عندي ابن؟ ومين قال ان هي هتدمر حياتها؟ بابا عايزني اطلع بيان انفي فيه اي صله لزين بالاوتيل. زين عاشور ده صاحبك. انت لسه قايله حالا انها خرجت قدامنا من عنده. اياكي تهوبي ناحيه السويت ده تاني، فاهمه؟ مبروك يا عروسه، بالرفاه والبنين ان شاء الله. سياده القبطان.